اراجعك لبداية الحلقه، خل اقول لك شلون توفى والدي. انا بال5 ملاقي، فصلينا صلاة الفجر، موبايلي ب5:45 خذت عيني نوم، ب6:30 نفتني والدتي، قالت لي ابوك حاجي ما يحكي. اجيت لفراشه، والدي بالفراش ميت وامي فوقه. هي هو هذا المنظر، ندهوني وقلت كنا صباحك شر. قمت بس ما ادري سويت، البيت وراسه ظل يفتر. صحت يمه يمه، الهوى موجود. اي يمه الهوى موجود، بس ما جاي يشم ريحة العنبر. يا اخو اسمع واحد يصيح يا رب استر، واسمع واحد يصيح هالمرة تبدل خير موش الشر. واسمع واحد يصيح عمود البيت عمود البيت، علا اسمع ما كملها ما يقدر. ساعتها شلت عيني ولقيت الجنة تتهطر.